مكملين بالسهرة معنا ونحن عم نحضر لكم هالساندويش الطيب اللي بلشوا 30 متر، 30 متر طول الساندويش، 30 متر. دوب كمان جاكلين عم بتقلي دوب ساندويش مزدوج، يعني على 30 60، يعني فينا نقول 60 متر، لانه ما بقى فينا نحط طاولات اكثر، اضطرينا نعمله بشكل مزدوج. وشو رح تحشوه؟ مين عم بخبرنا شو بدكم تحشوا فيه؟ في jambon، في جبنه، في لبنه، في طليانه. شو عم تحشي الساندويش؟ Jambon. مدام نور. OK، jambon، mortadella، جبنه، لبنه، مش عم نوصل للي عم نحشي، بس شهيته بده مساعدات منه. شهدنا كم دقيقة وكلكم أكيد معنا لتاكلوا من الشطاوي اللي موجود معنا تيبارك كمان هالجمعة، وهو ساهم بقص هالساندويش ويضيفه للناس. أبونا صحتين صحتين. بس صحتين. بدنا تاكلوا هالساندويش يكون مثل كأنكم محضرينه بالبيت، وهون نكهة خاصة، نكهة مليانة محبة من صوت المحبة بهالمهرجان اللي إذا الله راد نكمل لنهار الأحد. ليلية عنا لقمة طيبة، عنا مشاركة فيها نحن وياكم، نحن الصبايا الحاضرين دايما لينظموا ويساعدونا بكل شيء. كمان شكر للشبيبة وللعائلات، شكر لأسرة صوت المحبة، شكر للآباء الموجودين كلهم معنا، وشكر للحضور.